يا ربي، انقطع الرجاء إلا منك، وخابت الظنون إلا فيك، وضعف الاعتماد إلا عليك. نسألك أن تكفينا ما أهمنا وغمنا، وأن تلطف بمبتلانا، وتجبر كسرنا وضعفنا، واجعلنا ممن دعاك فأجبته، وتوكل عليك فكفيته، وتاب إليك فقبلته. اللهم هبنا عطاءك، ولا تكشف عنا غطائك، واجعلنا من الشاكرين لنعمك، الصابرين على بلائك، ولا تحرمنا خير ما عندك بسوء ما عندنا يا أكرم الأكرمين. اللهم اجعلنا في يوم الجمعة ذكرا يطهر قلوبنا، وعفوا يغسل ذنوبنا، وفرجا يمحو همنا، ورزقا يقضي ديننا، وسعادة دائمة تعلو وجوهنا. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والله يحفظكم ويحفظ ذنوبكم.